مرحبا، كيفكم؟ فيديو جديد من قناتي نلتقي بالقراءة مع دانا رسم. قبل ما نبلش بالفيديو لا تنسوا لايك والشير والسبسكرايب. كمان مرة لا تنسوا لايك والشير والسبسكرايب. يلا نبلش. ماذا يقول البحر؟ بحري. وقفت سبا على شاطئ البحر ونظرت بعيدا حيث يلتقي البحر بخط الأفق. كان المنظر مدهشا فحركت عينيها إلى جميع الجهات ورأت زورقا من بعيد. كان الزورق يبدو صغيرا جدا. تمنت في نفسها لو أنها تركب هذا الزورق وتجوب أنحاء البحر للرحب، لكنها تذكرت أنها لم تتعلم السباحة بعد، فإذا سقطت في الماء ماذا يجري لها؟ لمست موجة قدمي صبا بلطف وجعلتها تنتبه من شلودها، فجلست كي تراقب مد الموج وزره. اقتربت أكثر حين تلطمها الموجات المتلاحقة، فأدهشها هيس الموج، فوقف الرمل في تقدم والتراجع، وتساءلت ماذا يقول البحر للرمل وماذا يقول لها الرمل. خطر لها أن تكتب اسمها على دفتر الشاطئ. كتبت صبا. فجأة يد البحر ومحتها. أعادت الكتابة فامتدت يد البحر مرة أخرى ومحتها. خطر لها أن تكتب ومحتها. لعبت صبا مع البحر طويلا وبنت بيتا كبيرا من الرمل وجعلت له سورا من الرمل أيضا، لكن البحر أرسل موجة كبيرة هدمته. لها البيت والسور، ولم تستسلم صبا بل أعادت بناء البيت الرملي والسور أيضا، لكن هذه المرة في مكان بعيد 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 عن يد البحر. عندما انتهت بناء البيت الرملي فانتفضت يدها من آثار الرمل، وقالت موهة كلامها إلى البحر: هاي، لا يمكنك هدم بيتي هذه المرة. كانت الأمواج تجري وتجري، لكنها لم تصل إلى البيت الذي بنته صبا. كانت صبا سعيدة، لقد لعبت مع البحر طويلا. قبل ما أقولكم باي لا تنسوا لايك والشير وسبسكرايب. كمان مرة لا تنسوا لايك والشير وسبسكرايب. باي.